بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم عاملين ايه؟ فيديو جديد. فيديو النهارده اعلمك تحافظ على بطاريه موبايلك. موبايلات كتيره جدا بتجيبها زي سامسونج، زي انفينكس، زي شاومي، زي اوبو، ممكن تعيش معاك. وموبايل تكنو ممكن يعيش معاك، موبايل زي ايفون ممكن ما يعيش معاك، ممكن سامسونج ما يعيش معاك. مش معناها ان الشركه وحشه، لا اطلاقا. لو جيت دلوقتي كتبت لك بوست ونزلت دلوقتي في الكومنتات قلت لك ايه احسن شركه عاشت معاك، واحد ممكن يقول لي تكنو، واحد ممكن يقول لي سامسونج، واحد ممكن يقول لي انفينكس. موبايلك عزيز عليك، بقى عليه ذكرياتك، بقى عليه يومك كله، شغلك. في ناس بقت موبايلها مش جزء من حياتها، موبايلها كان زمان كان الموبايل هو جزء من حياتك، دلوقتي الموبايل بقى هو كل حاجه في حياتك. فانا في الفيديو ده جاي اعرفك شويه حاجات تظبط لك موبايلك، تخليك بريميوم. نعرفك ايه الحاجات الغلط اللي بتعملها. طبعا بقى مش اللي هو كاتب لك بوست وكاتب لك فيديو واقول لك انسب طريقه شحن وانسب جهاز وانسب شركه، اطلاقا. انا النهارده جاي احافظ لك على موبايلك، عشان موبايلك مش مجرد موبايل، عليه دراستك، عليه شغلك، عليه حياتك، عليه صورك، عليه كل حاجه. فانا النهارده جاي احافظ لك على الموبايل، عشان ما حدش فينا بقى بيشتري موبايل كل يوم واسعار الموبايل بقت فلكيه. تخيل ان كل اللي انت بتعمله ده ممكن يضيع في لحظه. انت اللي بتدمر موبايلك بايدك. سواء بقى موبايلك بيسخن في الحر ده، بتشحنه بطريقه غير صحيحه، بتلعب على الاب تقيله، بتحطه على الموبايل وانت ماسكه حتى لو في بي اس. حتى لو في بي اس. في الفيديو ده انا جاي اقنعك بوجهه نظري او بخبره السنين، جايبه لك في فيديو، سواء بقى معاك ايفون او اندرويد، وازاي احافظ لك على نسبه البطاريه بتاعتك، وازاي احافظ لك على نسبه واحد يقول لي ايه المعالج اعلى حاجه. البطاريه هي القلب والمعالج هو المخ. خلينا في الفيديو ده اعمل لك باكج منظمه تستخدم موبايلك بطريقه بريميوم وتحافظ عليها. ناس كتيره جدا معاها موبايلات ضعيفه وعايشه معاها بقالها سنين، وناس كبيره تيجي تستغرب تقول ايه انا والدي او والدتي معاها الموبايل يا عم مش عارف ما تشحنه بشاحن اصلي، محافظه على الشاحن. بتشحن موبايلك بشاحن ايه؟ بتستخدم الموبايل على الشحن ولا لا؟ هو ده في الفيديو ده انا جاي اقول لك حاجات بتعملها بتدمر لك موبايلك. استعد عشان الفيديو ده هيغير لك حياتك. لايكك فولو وصلي على النبي. هات القهوه الشاي بتاعك، انا بحبك في الله. هات القهوه الشاي بتاعك واذكر الله وتعالى معايا. طبعا بقى انزل تحت اكتب لي في الكومنتات نوع موبايلك ايه وبتشحنه من كام لكام. اول حاجه هنتكلم عنها هي انك بتدمر خلايا البطاريه بتاعتك. ايه هي العدو الصامت؟ او مثلا بتحصل كتير جدا ان انت بني ادم يبقى كويس ماشي على رجله ويكتشف ان هو جاله سرطان. السخونه هي سبب السرطان في الموبايل. البطاريه هي قلب موبايلك. السخونه بتدمر الموبايل، بتدمر خلايا. حتى السيليكون كربون، حتى البطاريات السيليكون كربون السخونه. تخيل كده واحد جسمه سخن على طول، مش موبايل، بني ادم ربنا خلقه سبحانه وتعالى جسمه سخن، اجهزته بتبقى عامله ازاي؟ هو بيبقى عامل ازاي لو ما خدش اعلى حاجه ممكن تاثر عليك؟ هي السخونه. ففي الجو الحر اللي احنا فيه ده انا ما بشحنش موبايلي في الحر خالص. يعني تيجي تقول لي لا اشحن، اقول لك لا. شفت الدرجه دي؟ ما بمسكش موبايلي في الحر. في الشمس ممكن تلاقي واحد قاعد في الشمس وجوه تكييف مكيف او الشمس داخله عليه، موبايلك ادام سخن اقفله، نقطه. اقفله. السخونه ثم السخونه ثم السخونه. كده بنصحك ان انت تجيب حتى الكفرات. يعني واحد يجي يقول لي بتشوف في الجروبات، اكيد طبعا انت متابع الدنيا وراجل زي الفل وانت ست زي الفل على دماغنا وست الكل. بتشوف في الجروبات واحد يقول لك ايه الموبايل مولع. اول لما بتشوف ناس بتنصحك اشحن الموبايل من غير جراب. دي حقيقه، اشحن الموبايل بتاعك من غير جراب. الجراب واحد حاطط جراب ايرون مان على ظهر الموبايل وبيشحنه في عز الحر وماسكه، وبعد شهرين يبوظ يقول لك الموبايل دي شركه بنتيت. مش حرام عليك؟ تشحنش الموبايل في الجراب، ما تمسكش الموبايل وانت بتستخدمه خالص. طبعا النصيحه الثانيه عايز اقولها لك، الشواحن اللي مش اصليه. الشواحن اللي مش اصليه بيبقى فيها مكثفات. دايره الشحن بتاعت الموبايل اللي هو ايه، بسم الله الرحمن الرحيم، مفتاح الجهاز، او انا مفتاح الميه، شربتش ميه هتموت. ده اسهل مثال محمد مصطفى ممكن يضرب لك مثل يفهمك بسهوله. واحد عنده سكر يروح ياكل سكر هيموت. موبايلك لازم تشحنه بشحن اصلي حتى لو غالي. المكثفات الاصليه، دايره الشحن الاصليه. مع الوقت لا انا بشحن موبايلي بقالي شهرين ثلاثه وجبت شاحن زي الفل سنتين ثلاثه.
انت عايز تحافظ على موبايلك يقعد معاك 10 سنين، يبقى هات له شاحن اصلي هيشحن دايره، هيديك تيار مستقر، مش تيار عالي وتيار واطي مكثف يضرب يقوم مبوظ لك الموبايل. وطبعا الشواحن اللي مش اصليه بتسببت في حريق كتير جدا من البيوت، في بوظان كتير جدا، وانت مش عارف انت بتعمل ايه. لا، لازم وصله اصليه ولازم راس اصليه. لو هسافر الصين هجيبهم هشتريهم. واحد يقول لك اصل الشاحن وصل ل 2800، طب ما تشتريه. انت جايب الموبايل بالقسط، هات الشاحن بالقسط، في اقساط للموبايل وفي اقساط للشاحن. الثانيه الشواحن الاصليه والمقلده، عشان التيار ما بقاش مستحمل، خامات الموبايلات ما بقتش زي الاول، شركات بقت بتقتصد فبيحطوا لك بطاريه بس يلا مشي حالك. طبعا رقم 3 البطاريات. طبعا الشركات بقت بتستخدم السيليكون كربون، وده هنتكلم عنه في المستقبل او قدام. معانا نوعين من البطاريات، الليثيوم ايون والليثيوم بوليمير. دول النوعين دول جامدين ممتازين حلوين جاحدين ماشي، بس ادام انت مش معاك المفتاح بتاعهم يبقى انت بتبوظه. كمان في فيديوهات قديمه ممكن تجيبوها لي انا على اليوتيوب من سنتين ومن 3، كنت بقول لك بشحن الموبايل وهو مقفول، واشحنه مره واحده، واشحنه من 0 ل 100% وعايش معايا، زي ريلمي 3، زي موبايلات كتيره جدا بدون ذكر اسماء. القناه مليانه فيديوهات عن الطريقه دي. بس الشركات عملت حركه سيئه ان البطاريه ما بقتش عايزه تتشحن 100% الا هونر. اقوى بطاريه في العالم ممكن تجيبها هونر، اقوى بطاريه في العالم بتستخدمها هونر، بعدها البي كي. تالت حاجه هتتصدم، يعني هونر الاولى، بي كي. تيجي تقول لي سامسونج وايفون، اقول لك سامسونج وايفون دول في الاخر في البطاريات. ايفون لحد دلوقتي مش عارفه تنافس في البطاريه لا هي ولا سامسونج. ليه سامسونج وايفون الشاشات بتاعتهم عاليه وبيستخدموا بطاريات، بطاريه عن بطاريه بتفرق. البطاريه الاولى في العالم من اندرويد هونر او هواوي، هونر او هواوي. بعدها الاوبو، اعلى بطاريه في العالم اوبو بعد الهونر والهواوي. اوبو بقى بمشتملاتها. كان زمان كنت ممكن تشحن الموبايل من 0 ل 100% وهو مقفول زي ما كنت بقول لك. دلوقتي البطاريه مالكش غير ان انت تشحنها سي 365 شحنه مثلا. الشركه الوحيده اللي بتديك ضمان على البطاريه بتقلل لك نسبه الشحن وبتقلل لك دايره الشحن، تشحن لك مثلا 22.5%، 25%. عشان كده سامسونج مش عايزه ترفع قوي. تيجي تقول لي شحن 120 واط، 240 واط، 360 واط، اقول لك لا. شحن هادي مثلا سي معايا ايفون، اشحن معايا سامسونج في ميزات الذكاء الاصطناعي، هشحن من 20 ل 80% او اشغل الذكاء الاصطناعي. كل ده هنتكلم عنه. البطاريات دي ما بقتش بالمختصر المفيد، ما تشحنهاش كلها ما تفضاش كلها وتشحنها كلها. دي الخلاصه في النقطه دي. يعني اشحنها من 20 ل 80%، عايز اقفل كل الهري ده الذكاء الاصطناعي 20 ل 80% عظمه. هتقعد معاك نص ساعه، ساعه، ساعتين وتفصل، كل ساعتين هتشحن الموبايل. بس البطاريات دي ما بقتش عايزه تتشحن 100% غير مره واحده في الاسبوع، افضيها واشحنها. تشحن من 0 ل 100% تحت ضغط وسخونه، البطاريه بتتكلم عن شويه حاجات بتبوظ لك موبايلك، زي ان انت بتمسك الموبايل وهو الشاحن، زي تطبيقات، زي الجي بي اس لما تفتحه، زي العاب تقيله جدا بترخم على الموبايل. وكمان الشركه تقول لك ايه، اصل في بار ديليفري وفي بي بي اس وفي سخونه بتاثر على الموبايل والبطاريات. مثلا واحد مشغل في بي ان وبيلعب وماسك الموبايل ويقول لي اصل بقاله شهر وبوظ. اشحن موبايلك مره واحده، اقعد العب، شغل في بي ان وانت بتلعب عادي. عشان كده في مبردات غاليه. واحد يقول لي في مراوح للموبايلات سعرها $50، هل ملهاش لازمه؟ ليها لازمه. كل حاجه ليها لازمه. طبعا هل بقى انت بقى مفيش امل والكلام ده؟ لا، الشركات بتطور محتواها وبتطور. الشركات مش ساكته وبتنافس. عملت بطاريه اسمها سيليكون كربون. كنا شفنا موبايلات في مصر نزلت ب 7000 ملي امبير، 7500 ملي امبير، اقل بطاريه. الايام اللي جايه كنت انا قلت الكلام ده من 3 سنين. ارجع للفيديوهات بتاعتي، فيديوهات اي حد بيستفاد. اندرويد 16 لو جه مع معالج هيليو جي 99، الناس اللي بتقول لك اصل سامسونج اي 16 هيقعد 12 اندرويد و6 اندرويد و7 اندرويد،
اندرويد 12 لو جه، 16 لو جه، مع دي بقى حاجه حصريه لمحمد مصطفى. الناس بتخش تتفرج على محمد مصطفى عشان خاطر تتعلم، وانا حابب افيدك وبخاف على فلوسك وعلى موبايلك كانه موبايلي. ناس تقول لي انت بتتضايق وبتشتم في الاجهزه، انا بخاف على حاجتك يا سيدي. عايز حاجه؟ بحب ان انا احافظ على الموبايل بتاعك لمده 20 سنه. واحد يقول لي لا 5 سنين، يا عم اقول لك 20. سيليكون كربون، بطاريات السيليكون كربون اتطورت، هنشوف الايام اللي جايه مع اندرويد 16 مع ال جي 99 ترمي الموبايل ده في الزباله. لازما بسم الله الرحمن الرحيم سناب دراجون 778 مع اندرويد 16. مجرد ما توصل لاندرويد 18 بسم الله الرحمن الرحيم 8 جين 1. لكن الكلام ده مش لاقي حد يقوله لك. تلاقي البطاريه كل شهرين هتغير بطاريه بقى. سامسونج ايه كلها مثلا 7 8 شهور اندرويد 16 يجي، مع اندرويد 15 دلوقتي على ايه 16 خرب. البطاريه بتنفذ، الموبايل بيسخن مع ظهر الازاز مع 6 جين 1 ده. المفروض على اخر السنه دي ما يبقاش فيه 6 جين 1. الشركات تفوق شويه وادام بتكسب تطور، لكن هم واقفين على المعالجات دي عشان جايبين منها كميات كبيره ومش عايزين يخسروا. لا احرق سعرها واطور عشان الفضيحه والكارثه الشركات كلها تقع. اندرويد 16 ال جي 99 او سناب دراجون 680. طبعا بقى الذكاء الاصطناعي دخل اخيرا في البطاريات ونزل في كل موبايل دلوقتي اندرويد موجود. الاوبتمايزد تشارجنج والاي دي تشارجنج، دول ميزتين موجودين في كل الاجهزه ايفون واندرويد. ايفون واندرويد ميزتهم ايه؟ او امتى ان انا اشحن موبايلي من 0 ل 80%، او امتى ان انا اشغل الذكاء الاصطناعي، امتى ان انا اشغل الوضع التكتفي، امتى ان انا كل دي اسئله بتدور في دماغك، بس انا مش هسيبك غير لما اجاوبك عليها. طبعا الذكاء الاصطناعي بيتعلم من استخدامك. ازاي؟ انا دلوقتي حطيت الموبايل على الشاحن بيشحنوه لحد من 0 لحد 80%، بعد كده يقعد ساعتين 3، بعد كده يشحنوه ويبطأ في الشحن عشان تصحى تلاقيه شحن 100%. طبعا انت كده بتعمل ايه؟ بتقلل الضغط على موبايلك، فالشحن بيشحن ببطء، فمفيش تيار زايد بيروح، فموبايلك عمره الافتراضي بيكون اطول. عشان كده لما بتيجي بتلاقي يقول لك ايه؟ الشحن الاصطناعي، الذكاء الاصطناعي بيخلي موبايلك عمره الافتراضي اطول. فعلا حقيقي، ده انا اختصرتها لك. طبعا بقى عشان وصلت الفيديو ده حط لايك وصلي على النبي. الفكره الفيديو ده انا بقالي كتير بعدلك في الفيديو ده عشان يطلع بالشياكه وبالحلاوه دي. عرفنا العدو، عرفنا الامل، عرفنا ازاي نحافظ على موبايلاتنا. السخونه اشحنه من 20 ل 80%، استخدم شواحن اصليه، ما امسكش الموبايل وهو سخن، ما استخدمش الموبايل تحت حراره الشمس، ما اشحنش الموبايل وظهره في مثلا كفر او الكلام ده، استخدم شواحن اصليه. كل ده قلته لك. شويه نصايح بقى اقولها لك في دقيقه. طبعا اول حاجه اقولها لك شغل الدارك مود. دي حاجه ميزه كويسه جدا جدا جدا، بتحافظ على الموبايل. في ناس بتعمل الدارك مود بيقعد معاه الموبايل الشاشه بنفس الوانها ب5 6 7 سنين مستريح. دارك مود اقفل الجي بي اس لو مش بستخدمه، البلوتوث والواي فاي، مش انا ابقى نايم وسايب الواي فاي شغال مع الموبايل بيشحن مع السخونه، موبايلك يتقفل وانت نايم. ما بين النوم كل يوم لازم تقفل موبايلك تريحه. هل انت مش بتنام وترتاح بالليل؟ اقفل موبايلك بعد ما تشحنه او انت بتشحنه. انا افضل ان انا اشحن موبايلي بعد كده اقفله واسيبه بقى يرتاح ويهدى والاجهزه اللي جواه تهدى. اقفل الجي بي اس، اقفل الاولوس اون ديسبلاي عشان بتفضل تسحب من البطاريه. انا عايز موبايلي يعيش معايا اطول فتره ممكنه. الجي بي اس بيسحب اللوكيشن بيسحب الواي فاي بيسحب الاولوس اون ديسبلاي كل ده بيسحبه. واخيرا وليس اخيرا، عشان اشوفك كتير الايام اللي جايه واعمل لك فيديوهات احلى من دي كتير. ده فيديو ليا بعد التعب بصالحك بيه وبروق عليك بيه. مش لاقي حد في الوطن العربي عامل الفيديو ده ولا بيحبك قدي. اخيرا شواحن الوايرلس ما تستخدمهاش خالص، عشان تحافظ على السوكت بتاع موبايلك. شحن لي شحن وايرلس ويسخن الموبايل ويسخن الظهر واللزق مع الوقت يفك. والغي الشواحن الوايرلس والباور بانكات الغيها، لا باور بانك ولا شواحن وايرلس. يا ترى بقى ايه اكبر جريمه بتعملها في حق موبايلك؟ انا خلصت الفيديو، شاركني بقى في الكومنتات البلاوي وابهروني ابهروني بقى في اللي كنتوا بتعملوه. بس انا بحبك في الله. لو عجبك الفيديو بقى وحسيت الناس ساعدتك، عشان الايام اللي جايه جايب لك بقى شويه فيديوهات. يعني في فيديوهات ضمان دولي مش عارف اصلحها خليك تصلحها، في فيديوهات في موبايلات مش لاقي لها قطع غيار اجيب لك قطع غير ليها. بس سبحانك الله وبحمدي عدد خلقي ورضا نفسي وزينة عرشي ومداد كلماتي. انزل صلي على النبي او مجد سيدك لو انت من اخواتنا. كلكم على دماغي، واحد او واحده او عيل او بيبي او طفل او رضيع او كلكم على دماغي. صلي على النبي ومع السلامه.